كلمة حق أمك. أول حرف مكتوب عتمي حروفه ثلاثة تغلغلوا بدمي، ما الألف أرض بتحضنه وبتدور بخيوط عمرها حيكت كمي، والميم محرم كحلة بالنور عاكت في صدرها رشيت همي، والياء ياسمينة حلا وعطور يا شام يا شام عطرها على الأرض شمي، هي اللي بأرضها هي اللي ببطنها تكونت بشهور ما كان صدفة ما كان صدفة اسمها أمي. حبيبتي الله يحفظك. الله يبارك فيك يا ماما. أنا ما كنت متوقعة، كنت متوقعة يطلع غيري بس طلعت أنا. شو أكثر شيء تحبين تقولينه حق الشيخ محمد بن راشد في هاللحظة؟ أنا بشكر الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم على هذا التكريم والمسابقة السامية اللي جمعتنا على هدف واحد، كلنا نتسابق من أجل المزيد من العلم.